صادق من قناة صادق ملك الألعاب التقنية. وطبعا اليوم راح نلعب لعبة المارد الأزرق. طبعا الظاهر كان خير امتحان وامتحان التوانسين حصلت 10 والحين واصل 100 بعدنا على شاشة. خلينا نبدأ. عليكم النظر شباب ما عليكم النظر. رجعت يا شباب. الشخصية من الأصول العراقية. نعم. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ لا أنا ما أحب الألعاب الإلكترونية. هل الشخصية ذكر؟ أكيد أنا ذكر قبل أن أنثى. هل الشخصية متزوجة؟ لا أنا أصلا بعدني طفل وما أصلا اثنين حتى ابتدائي. هل الشخصية على ما أعرف شخصية بك؟ نعم أنا ما أعرف صغفي. شباب رجعت شباب. هل والدة الشخصية هي هل والدة الشخصية هي والدتك؟ نعم. هل عمر الشخصية أقل من 10 سنوات؟ نعم. هل الشخصية بنفس عمرك؟ نعم أنا بنفس عمري. هل قلم بعمره؟ هل قلم بعمر طولي في مسلسل؟ هل قلم طول في عمر مسلسل؟ هل قام بعمل بطولي في مسلسل؟ لا. هل من شخصية أكثر من 5 مليون متابع؟ لا أصلاً متابعيني قد 101 متابعين أو مو 101 متابعين 300. هل الشخصية قريبة إلى بلدك؟ الشخصية قريبة إلى بلدك؟ نعم أنا أعيش ببلدك. هل الشخصية 50 مليون متابع في اليوتيوب؟ لا متابعيني كلكم 300. هل الشخصية أكيد لا أنا ولد. هل ولدت الشخصية هل والد الشخصية هو والدك أيضا؟ نعم. هل تعرف كل شيء
عن شيء. عن ماذا شخصية. تعرف كل شيء عن ما هي الشخصية. تعرف كل شيء عن ما هي الشخصية. نعم أنا أعرف كل شيء. من كلامك منو هذه؟ لا أغلب شباب بس راسلني عن شخصية ما أقدر أقول اليوم لأنه عنده سماعة يسمع كل شيء. لا لحظة شباب رجعت شباب. ما لقمنا بالصوت شباب. هيا اللي يجيك الله. هل اشتهرت هذه الشخصية عن طريق اليوتيوب؟ نعم. هل الشخصية طبعا رجعت شباب. ما أدري شنو صار. ما يخالف. هل الشخصية أنثى؟ أكيد لا. شباب ما راح أقول لكم يا شخصية. هل الشخصية مشهورة بسبب الألعاب الإلكترونية؟ لا. هل شخصية المفروض أقول هل الشخصية ولدت هل الشخصية مولودة في العراق؟ لا بحريني. هل الشخصية يوتيوبر؟ نعم. هل الشخصية تعيش؟ لا تعيش بمصر. هل الشخصية من أصول سعودية؟ لا. هل الشخصية يعيش؟ هل الشخصية تعيش في لا ما تعيش بتركيا. هل الشخصية من الأردن؟ لا. هل الشخصية متزوجة؟ لا. هل تعيش الشخصية في دبي؟ لا. هل الشخصية من أصول سورية؟ لا مو تشلبت لنا بالأصول وين تعيش ها هي. هل الشخصية عربية؟ نعم. هل الشخصية من أصل عراقي؟ لا. هل الشخصية من أصل مصرية؟ هل الشخصية من أصول مصرية؟ لا مو بمصر. هل الشخصية تعيش في الكويت؟ لا. هل الشخصية من الجزائر؟ لا. هل ترتدي الشخصية ملابس نسائية؟ لا.
مستوى قلت لأنثى قلت لك لا ذكر. هل الشخصية تونسية الأصول؟ لا، مو تونس. هل تعيش الشخصية في السعودية؟ لا. أكيد راح يقولون خبرتني يا شخصية، راح يشوفون. هل الشخصية من أصول مغربية؟ لا، خبرنا بالأصول. هل عائلة الشخصية مشهورة أيضا؟ لا. هل تتميز الشخصية بالسخرية؟ بالناس؟ لا، ما يسخر. هل تعيش الشخصية في البحرين؟ لا. هل الشخصية من أصول فلسطينية؟ لا. هل الشخصية خليجية؟ لا. هل الشخصية من أصول مصرية؟ لا. هل الشخصية مشهورة في تطبيق المزكلي تيك يوك؟ أنا إيش ما دريني، أنا لا أعلم. هل تعيش الشخصية مع أختها؟ لا، أصلا مين عنده أخ؟ هل الشخصية سمينة الجسم؟ أعطى رجعت شباب. هذا من محمد كريم. لا شباب، سيد من قناة شبكة ألعاب العرب سألت عنه. طيب شباب، هذا مقطع بشكل كامل. أتمنى يعجبكم المقطع. أتمنى كلكم تضغطون زر اللايك وتشتركون بالقناة. مع السلامة شباب، الله وياكم.